بعد إعلان النجمين السوريين أمل عرفة وعبد المنعم عميري خبر انفصالهم بشكل نهائي بعد جواز استمر 14 سنة وأثمر عن طفلتين، طمنت أمل عرفة جمهورها عليها وقالت إنها تكون بخير ومفيش داعي يقلقوا عليها. ومعروف إن أمل وعميري انفصلوا قبل كده من سنتين، لكن قرروا يرجعوا لبعض عشان مصلحة بناتهم، لكن المشاكل الأخيرة اللي بينهم ما كانش ليها حل تاني غير الانفصال.